السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو نوت اب بي اتش بي بي دي اف. زدنا قلنا لا باز دوني ديالنا، زدنا لا كونيكسيون مع لا باز دوني، فغادي نزيدو اول فونكسيون ديالنا اللي غادي تمكننا من اننا ناجوتيو واحد النوت. فغندير public function نسميها اد، وهاد اد هادي غادي تاخد واحد الاراي اللي فيها الداتا. هاد الداتا هادي غادي تجي واحد الاراي اللي فيها لي زانفورماسيون اللي دخل ليوتيليزاتور في لي شون. فغادي نديكلاري واحد الفاريابل، فماشي حيت ديجا راه عندي انا في لي شون، فعندي النيم وعندي الديسكريبسيون. فغنديكلاري فاريابل نسميها النيم، فغادي نريكوبيري بها لو شون اللي هو نيم اللي غيكون البارامتر نيم اللي غيكون في هاد الاراي اللي غادي تجيني. وايضا عندي ديسكريبسيون اللي غادي تكون حتى هي داتا هكذا، وغادي تكون هنايا ديسكريبشن. من بعد نعمل سيدي غادي نخدمو بتراي وكاتش باش حتى الا كانت شي ايرور غادي تافيشا. تراي هنايا كاتش هنايا بي دي او. فهذا هو علاش درنا داك السيت ايرور كداكداشي اللي درناه هنايا. بي دي او اكسبشن، الا كانت شي اكسبسيون غنسميها غير اكس، فإلا كانت شي اكسبسيون غادي نافيشيو الايرور، غنقولو ايكو ايرور. هاد الايرور هادي غادي نكونكاتينيها مع الاكسبشن واللي هو كيت ميساج، حيت هداك الاكسبسيون كيكون فيه واحد الفونكسيون اللي هي get message، فكتوري لنا الايرور اللي تعطات لنا. من بعد نعمل سيدي غادي نجي لهنايا وغادي نزيد واحد الفاريابل سميتها كويري. هاد الكويري هادي غادي تكون فيها لا روكيت. دابا قلنا غنديرو لا روكيت ديال لانسيرسيون، فغنقول insert into notes اللي هي لا طابل نوت. هاد لا طابل نوت غادي نانسيري فيها النيم الديسكريبسيون و created at فوقاش تزادت النوت. من بعد نعمل سيدي غادي نعطي الفاليوز الفالور اللي غادي تزادو. فالفاليوز هنا فين قلنا البريبارد روكيت لي روكيت بريباري في بي دي او، فكندير هكذا دو بوين نيم باش كنتفادى SQL انجيكشن، فما كنزيدش مباشرة النيم و الديسكريبسيون بحال ما SQL كنزيدهم مباشرة في الفاليوز. فكندير البريبارد ستيتمنت البريبارد كويريز لي روكيت بريباري. فكندير ديسكريبشن هكذا دو بوين ديسكريبسيون. فهادي غير فاريابل تقدر تسميها اي حاجه بغيتي، ماشي ضروري تسميها نيم و ديسكريبشن. وهنايا بالنسبه للكرييتد غادي نعطي غير واحد الميثود ولا فونكسيون اللي هي ناو باش كنريكوبيري لا دات اكطويل لا دات الحاليه. من بعد كنزيد واحد variable سميتها statement. هنايا غادي نخدم هادي بالفاريابل اللي زدنا اللي هي db، حيت هي اللي فيها اللي كندير بها لا كونيكسيون. كنخدم بالفونكسيون اللي هي prepare اللي هي ديال بي دي او. فكنبريباري لا روكيت، كنقول بريباري لا روكيت. من بعد كنقول عاوتاني نفس الفاريابل اللي هي statement execute، فكن اكزيكوتي دابا الكويري. من بعد ما بريباريت الكويري فكان اكزيكوتيها وكنعطي كل فاريابل زدتها هنايا كنعطي حداها القيمه ديالها. فعندي الراي فيها النيم هو النيم اللي زدنا، النيم كنعطي النيم اللي زدنا، وكنعطي نعمل سيدي شنو اخر عندي دو بوين ديسكريبشن كنعطي ايضا ديسكريبشن هكذا ديسكريبشن. شنو اخر بالنسبه للدات فرحنا زدنا ناو، ما نحتاجوش اننا نزيدو شي فاريابل. من بعد ملي زدنا هادشي غنطيستي، غنقول if statement الا هي تاكزيكوتات فغادي نافيش شي حاجه ما تاكزيكوتاتش فما غادي نافيشيو والو. نقدروا نديرو دابا غير ايكو نوت اجوتي. فإلا تإكزيكوتات غادي يدوز
تافيشا نوت اجوتي، وقع شي ايرور غادي تافيشا الايرور هنايا. فدابا غادي نجي لهنا لاندكس، فحنا ديجا راه كريينا لوبجي، غنزيد واحد الاراي بهاد الطريقه هادي. غادي نعطي النيم شي السميه ديال النوت كيما كانت الصمادي ولا شي حاجه. المهم حنا دابا غادي كنتيستيو. هنايا الديسكريبشن، وغادي نعطي الديسكريبسيون هالو فروم الصمادي. وبالنسبه للاضات كيف قلنا راه كتزاد بناو اللي زدنا هنايا هاد ناو، فهي كتزاد اوتوماتيكيا. دابا الاري ديالي اللي زدنا هي هادي فيها النيم فيها الديسكريبشن، فبهاد الطريقه غادي نزيدو لي دوني من الفورم. فانا هنايا كنريكوبيري النيم، كنعطيه النيم، وكنريكوبيري الديسكريبشن وكنعطيها الديسكريبشن كيف شفتي هنايا. فدابا شنو بقالي؟ بقالي غير نيكزيكوتي الفونكسيون اللي هي اد ونعطيها داتا. فدابا نعم سيدي، اذا جينا لهنايا ومشينا لهنا ودرنا اكتواليزي، فقالك undefined variable description في اللاين 22. يعني شي ايرور كاينه في اللاين 22 هنايا undefined variable description. فانا راني ما سميتهاش description هنا، غلط السميه. فغادي نعاود نرجع وندير اكتواليزي، فقالك نوت اجوتي يعني النوت اجوتات. الا جينا نديرو باركورير نشوفو لي نوت اللي عندنا، فهي الصمادي هالو فروم الصمادي، وتزاد هاد النهار 13/8 في 4 و48 دقيقة. فهذا ما كان. غادي نتوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غنزيدو الابديتس.